السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. هنركب النهاردة ان شاء الله في لانسر بومة LED في الابواب زائد التابلو. لانسر بومة نركب LED ابواب. تمام، احنا كده فكينا الاربع ابواب زي ما انتم شايفين. ادي البيبان اهي اتفكت، نبتدي بقى الشغل اهو. ادي اتعمل اهو، وادي التاني شايفين ماشي ازاي الليد اهو، وادي التالت واخد اللفة اللي فوق، واخد اللفة اللي فوقها الليد. وده الرابع اهو، تركيب ليد في لانسر بومة. شايفين منظر الليد بعد ما ركب اهو. ركبناه في الابواب LED متعدد الالوان او 16 لون. تمام، شايفين ماشي ازاي في التابلو. بس الليد بصراحة ممتاز في اللانسر بومة، جميل، غير شكل العربية من جوه. بصراحة مش متخيل ان هو هيغير شكل العربية كده. LED لانسر بومة، حط الابليكيشن على الموبايل وتغير الالوان براحتك. شايفين اللف ازاي من فوق، وادي الباب الخلفي تغير الالوان، وادي الباب الامامي مع تغيير الالوان برضو، وده التابلو، وادي الباب الشمال قدام، وادي الشمال ورا. وده كان LED في لانسر بومة. كان معكم حمادة DJ.